السلام عليكم. اليوم بتكلم عن الكحة. كثير تجي عند الناس كحة سببها البلغم حتى لو كانت جافة. ليش؟ لأن البلغم يصير في الأسفل هنا ويصير لزج ما يتحرك، فعشان يصعد كل هالمسافة ويوصل في الأعلى وتروح الكحة، لذلك تجد الإنسان يكح كثيرا. فالأفضل إنه يفعل شوربة البصل، يأخذ بصلة متوسطة الحجم كبر الطماطة، فيشيل الغلاف حقها ويقصها 4 أرباع، ثم يضعها في ماء ويسلقها. فإذا بدأ فوران الماء خلاص معناته صارت البصلة لينة ونزلت فوائد البصل، بالتالي يضربها في الخلاط مع الماء، ثم مع الماء نفسه اللي سلقها فيه، ثم يضيف لها عشان النكهة مثلا ملح طبيعي، ملح الهيمالايا أو ملح الخشن، وشوي بقدونس، ويشربها، وتصلح للصغار والكبار.